السلام عليكم ورحمة الله. جيت اليوم نشارك معكم واحد السيرو اللي نفعني بزاف وليداتي. عندي واحد البنية ابتداء من 3 سنين حتى البنتي الكبيرة 12 عام. ما شاء الله الحمد لله نفعني بزاف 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 فيهم. كان قهرني الدوايات فيما كيمرضوا كنشري الدواء، ولكن الحمد لله مني تبعت لهم هاد الوصفة ولله الحمد اقسم بالله تلقيت تحسن كبير في وليداتي ولله الحمد. ما بقيتش مضطره نشري الدوايات من الزنقه كاع. هاد الدواء كيليق لنزلة البرد، السعال ديال ملي كيكون خاوي، هذاك الكحه كتكون خاويه. الحلاقه الا ما كانوش ملتهبين حتى هو كيليق لهم، ملي كتكون هذيك البدايه ديال التهاب الحلق والحلاق مات وداك الشيء حتى هو كينفع لهم ولله الحمد. هاد المكونات اللي كتشوفوا قدامكم كتكون من سكر النبات كيتباع عند العطار، ومن واحد 4 الحفينات او 4 الوريقات ديال ورقه سيدنا موسى، و4 الوريقات ديال الكاليبتوس، و3 دروس ديال الثومه كبارين، وناخدو غير 2 معالق من القرنفل، وغادي نطحنوهم ان شاء الله، وغادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي نستعمل معكم هاد السيرو. هذا هو سكر النبات اللي غادي نتلقاوه كيتباع عند العطار بهذا الشكل، ما كاينش شكل اخر ديالو، هذا هو الشكل الحقيقي ديالو. بحال البلور، وزوين كيتستعمل في السيرو، كيتستعمل في المواد الطبيعيه، بحال بغيتي تصايبي شي سيرو لوليداتك اللي يكون صحي. هذا هو السكر اللي تشري 100 غرام. هاد الكميه اللي غادي نستعملها 100 غرام. غادي نطحنوا هاد العشوب، غنطحنوا ورقه سيدنا موسى والوراق ديال الكاليبتوس، غادي نطحنوهم، وغادي نزيدوا عليهم هذوك 2 معالق ديال القرنفل، غادي يطحنوا مزيان، وغادي نيلوهم، ومن بعد غادي تشوفوا كيفاش غادي نستعملوا هاد. من بعد غادي نشدو هذاك سكر نبات اللي سبق لي ذكرت لكم كيفاش داير، وغادي نديرو معاه واحد كاس كبير ديال الماء، وغادي نديرو على عافيه اللي تكون مجهده كيف كتشوفوا باش يغلى لينا دغيا ويذوب لينا داك سكر نبات ويتحول لينا على شكل ديال العسل، على عافيه اللي تكون مجهده كيف كنوريكم. غادي نحركو مزيان، ما نخليوش يتلصق وما نخليوش يعقد لينا بزاف، كنخليوه شويه جاري، غير هو الشكل ديالو كيولي على شكل العسل كيف كتشوفوا، حتى اللون ديالو كيتبدل شويه. كنجيو كنشدو هذوك الثومه كنحكوهم، هذوك 3 دروس ديال الثومه، كنزيدوا عليهم هذاك الاعشاب اللي طحنا واللي سبق لينا ذكرتهم لكم بلا ما نعاود نذكرهم. كنشدوا هذاك العسل اللي صايبنا بسكر النبات، كيكون باقي سخون من فوق العافيه، من فوق هذيك العافيه اللي كانت عليه مجهده، كنخويوه مباشره فوق هاد العشوب، فوق الثومه، وفوق هاد الاعشاب اللي كتشوفوا معايا. كنحركوهم غير واحد شويه كيف غادي تشوفوا باش كيتجانس الخليط، هو باقي سخون ما كنخليوش يبرد، كنحطوا عليه واحد الطبيسيل كنغطيوه كيبقى ليله كلها، وكنخليوه ليله كامله حتى تصبح الحال. وغنوريكم الطريقه كيفاش غادي غندير ليه دابا. غادي نشدو واحد القريعه ديال السيرو كتكون عندنا كانت قديمه، كنشدوها وغنوريكم الطريقه كيفاش غادي نديروا ليها. غادي نعقموها، غادي نغليو هذاك القريعه ديال السيرو اللي شفتوا معايا، كنغليوها مزيان وكنخليوها حتى تتبرد، ومن بعد كنقيوها كنشفوها من هذاك الماء اللي غلات فيه، ومن بعد غادي ندوزو نوريكم كيفاش غادي نديروا فيها هذاك السيرو، وغادي نقول لكم غير الطريقه والطرق كيفاش غادي تشربوه لوليداتكم. هنا من بعد ما بات ليله كلها هذاك العشوب، هذوك العشوب فيه هذاك العسل اللي صايبنا ديال سكر نبات، كنصفيوه بهذه الطريقه كيف كتشوفوا معايا، وغادي نوضعوه في هذيك القريعه اللي حنا عقمنا ونشفناها، غادي نوضعوه فيها ان شاء الله، ومن بعد غادي نديروه في الثلاجه. من بعد ما نوضعوه ونغلقوه مزيان غادي نديروه في الثلاجه ديالنا. هاد السيرو كيتشرب على معلقه
في الريق على الريق في الصباح، ومعلقه مورا الغدا، ومعلقه قبل ما ينعس الوليد ديالك غتعطيه هذيك المعلقه، وغداومي عليها باذن الواحد الاحد غادي يولي بخير وعلى خير ان شاء الله. كيف انا استفدت منه، تجربه المعرفه انا استفدت منه ودرته لوليداتي ولله الحمد. اقسم بالله تجربه شخصيه، كنجرب اي حاجه لوليداتي عاده كنحطها في القناه ديالي، لانني ما نظلمش شي حد ولا ندي ذنوب ديال شي حد. ونتمنى من الله يعجبكم هاد السيرو. هاد السيرو راه فعال بزاف، وغادي نحط لكم واحد السيرو ان شاء الله اللي غادي ينفع لوليدات الرضع اللي من 6 اشهر تشربي حتى الوليد اللي عنده عامين. غادي نحط لكم وعد مني، غادي نحط لكم ان شاء الله وغينال الاعجاب ديالكم، واي باغا هاد السيرو ان شاء الله غادي نحطو لها وغادي تستافد منه. ونتمنى غير الدعم للقناه ديالي بالاعجاب والاشتراك، وخليو لي تعليق زوين، وخليو لي تعليقات واش جربتوا هاد السيرو ونفعكم. اللي جربته ونفعها تقولها ليا وتقولها ليا في لي كومونتير، ونتمنى من الله يعجبكم بزاف. وما بقى ديما غادي نقول لكم هادشي راه واضح وبين الفيديو كله شرحته لكم. ونتمنى منكم غير تشجيع لما لا، باش انا نحس براسي انا نساهم معكم في شي حويجات، وما كنديرش شي محتوى اللي يعني ما هادفش، وشي محتوى اللي غير مضيعه للوقت. هاد المحتويات ان شاء الله نتمناها تكون رحمه الوالديه، وان شاء الله يا ربي ينال الاعجاب ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله.